شحال قلت لي ديت؟ 16. الله يبارك، ما شاء الله. يونس دا 16. شكون ثاني؟ وانا استاذة. انتيا واسمك؟ فكريني. شيماء. شيماء، شيماء شحال ديتي؟ الله يبارك. الفوج الاول فيه 18، بشرى 18. هذا الفوج الثاني. شحال ديتي؟ نص المقالة، قالت لي درت نص المقالة ديت 15. شكون؟ رابح 16. واسمك فكريني؟ زينب 17، 17 ونص. الله يبارك. شكون ثاني؟ شحال؟ 17، ما شاء الله، الله يبارك. شنو هاي ديك 17 تتعاود، 16 تتعاود، الله يبارك. شكون ثاني؟ هيا روحوا هضروا، ما تنحوش العين، هضروا. 16 ونص، ما شاء الله، الله يبارك. يونس 16. دوك نجي يونس 16. 16 ونص. شيماء شحال؟ دقيقة. 16. 16. زينب 17 ونص. 17. 16 ونص. رابح 16. شكون ثاني؟ 14. شحال؟ ابراهيم.